السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه الجامعة الملكية تكافئ الرجاء بعد تأهله لنهائي الكونفدرالية. وضمن فريق الرجاء الرياضي بعد تأهل المباراة النهائية في مسابقة كأس الكاف الحصول على مبلغ مالي كيناز 100 مليون سنتيم، وهي المنحة اللي كتخصصها الجامعة الملكية للأندية الوطنية اللي كتأهل المباراة الختامية في المسابقة المذكورة. وكتساهم الجامعة بشكل كبير في دعم الأندية خلال المشاركة في المنافسات الإفريقية، إذ كتحمل مصاريف سفرها للدول الإفريقية إلى جانب تخصيص منح على التأهل من الدور الآخر. وضمن الفريق الأخضر مبلغ 675 ألف دولار من الاتحاد الإفريقي، وهي المنحة اللي كتخصص الوصيف بكأس الكاف، فيما غيحصل على 1,250 ألف دولار في حال تهزم شبيبة القبيل إن شاء الله في الدور النهائي لكأس الكاف، واللي غيتجرى يوم 10 من يوليوز المقبل على ملعب الصداقة في مدينة كوتونو بدولة البنين. 3 حصص ترويض يوميا لاستعادة نجم الرجاء قبل النهائي. وخصص الطاقم الطبي لفريق الرجاء الرياضي 3 الحصص للترويض يوميا لزكريا الهابطي من اجل التخلص من الاصابه اللي تعرض لها في المباراه ضد فريق بيراميدز المصري برسم اياب نصف نهائي كاس الكاف. وكيحاول الطاقم الطبي لفريق الرجاء مسابقه الزمان من اجل تاهيل الهابطي باش يكون حاضر في النهائي الافريقي، مع العلم انه غيكون الغائب الابرز لقمه فريقه ضد الغريم التقليدي في الديربي البيضاوي. وتصاب اللاعب الرجاوي الشاب في رجله اليسرى، الامر اللي تسبب ليه في انتفاخ. مفروض على الطاقم الطبي اخضاعه لعلاج مكثف قصد تمكينه من استعاده لياقته وكامل جاهزيته قبل النهائي المقرر بشبيبه القبيل الجزائري. وصبح زكريا الهابطي من اللاعبين الاساسيين في تشكيله لسعد الشابي، اذ كيفضل الاعتماد عليه حاليا في الخط الامامي على حساب محمود بن حليب اللي اصبح كيشارك كلاعب احتياطي. مروان الهدودي هدفنا الان الفوز بكاس الكونفدراليه ورفع الرايه المغربيه عاليا في النهائي. واكد مروان الهدودي مدافع فريق الرجاء الرياضي ان التتويج بلقب كاس الكونفدراليه الافريقيه اصبح هدف رئيسي للكتيبه الخضراء، وذلك بعد تاهلها للنهائي اثر التفوق بالركلات الترجيحيه على حساب بيراميدز المصري الاحد الماضي. وقال مدافع الرجاء الرياضي في تصريح عقب مواجهه بيراميدز كان هديه التاهل للجماهير الرجاويه اللي كانت السند الاول لينا، وكذلك كنوجه شكري للاعبين على روحهم القتاليه وادائهم. المقابله ما كانتش سهله، فبيراميدز كيملك لاعبين بتجربه افريقيه واسعه، وضاف كنا كنعرفوا ان المواجهه غتكون صعبه لكن واصلنا بدا التركيز والايمان بالنفس الى غايه ركلات الترجيح. الله ما خيبش الامال ديالنا في اخر المطاف، وكنطلعوا الان الفوز باللقب ورفع الرايه المغربيه عاليا في المباراه النهائيه ان شاء الله. محمد زريده لا ما فهم، بديت كنبكي في البيلانتيات وقلت لزنيتي عافاك جبد لينا هاد البيلانتي باش نساليو معاهم. وفي تفاصيل الخبر قال محمد زريده لاعب فريق الرجاء الرياضي انه عاش على الاعصاب خلال الضربات الترجيحيه بين فريقه وبيراميدز المصري في اياب نصف نهائي كاس الكاف. واكد زريده في تصريح البرنامج الشوط الثالث على اذاعه اما فام بديت كنبكي في البيلانتيات وكنشكروا انا زنيتي اللي هو كان السبب الرئيسي في تاهل النسور الخضر للمباراه النهائيه اضافه لرضا الوالدين. وبخصوص الضربه الترجيحيه اللي سددها قال اللاعب الرجاوي بالحرف انا كنت عارف راسي غادي نماركي. وضاف انه تكلم مع بن حليب ومذكور بانه غيسجل الهدف وسجلوه بالفعل بطريقه جيده للغايه. ووضح زريده ان الفريق الاخضر من زمان كيلعب بابنائه وديما ولادها اللي كيهزوها، وشار ان الاطار التونسي لسعد الشابي كيعطي دائما للاعبين نصائحه وكيطبقوها على اكمل وجه. وكشف اللاعب زريده بخصوص اللقطه اللي جمعته مع الزنيتي انه قال ليه بالحرف عافاك جبد لينا هاد البيلانتي باش نساليو معاهم. الكورفا السود تبعثوا برسائل شديده اللهجه لاداره الرجاء نحذر كل من يستغل اسم الفريق لملء جيوب لصوص المكتب بتوقيع عقود مشبوهه. وفي التفاصيل صدرت مجموعه الكورفا السود المسانده للفريق الرجاء الرياضي بلاغ مشترك كيتضمن تحذيرات شديده اللهجه للمكتب مسير الفريق. وحذرت مجموعه الكورفا السود اداره نادي الرجاء من محاوله استغلال اسم الفريق في مصالح شخصيه ربحيه من خلال توقيع عقود وصفاتها عبر بلاغ مشبوهه. وفيما يلي مقتطف من البلاغ المذكور تنبه مجموعه الكورفا السود المكتب غير الشرعي المؤقت من توقيع عقد مشكوك فيه هدفه الربح لبعض اعضاء هذا الاخير، ففي حاله تجرؤ ومخالفه الشفافيه سنعلن حمله رجويه لمقاطعه هذه المنتوجات ومتابعه المعنيين بالامر لاصرارهم في قضاء مصالح شخصيه ربحيه على حساب النادي. فموضوع القمصان ليس من شأننا، لكن موضوعنا اليوم هو استغلال الفريق لملء جيوب لصوص المكتب بتوقيع عقود مشبوهه. لسعد الشابي يضم لاعبا جديدا لتدريب الرجاء الرياضي. ورجع التونسي لسعد الشابي مدرب فريق الرجاء انضم لاعب جديد لفريقه الاول
في افق الاعتماد على خدماته خلال المباراه المقبله ضد يوسف برشيد برسم الجوله 24 من البطوله الوطنيه. وعمد لسعد الشابي لالحاق اللاعب معاذ مجتني بالمجموعه الرجويه مجددا بعد ما انتزع اعجابه بالامكانيه التقنيه والبدنيه اللي كيتوفر عليها، وذلك قصد منحه فرصه جديده لانتزاع مكانه في الفريق الاول. وكان المدرب سعد الشابي وقف على امكانيه اللاعب مجتني خلال متابعته للمباراه اللي جراها فريق الامل قبل ما يستقر على ضمه ومنحه فرصه ظهور مجددا للفريق الاول، مثل ما كان عليه الامر رفقه زميله عبد الله فرح اللي شارك لبضع دقائق خلال المباراه اللي جمعت الفريق الاخضر ضيفه الدفاع الحسني الجديد في البطوله الوطنيه. يذكر ان المدرب سعد الشابي اثنى على مدرسه الرجاء اكثر من مناسبه، وشدد على ان هذه الاخيره كتضم خيره المؤطرين اللي كيقوموا بعمل رائع وهو ما كيزكي عدد اللاعبين الشباب بالفريق الاول. البرمجه تؤزم الرجاء الرياضي قبل النهائي الافريقي، وغيلقى فريق الرجاء الرياضي نفسه في مأزق كبير قبل النهائي الافريقي اللي غيواجه خلاله فريق شباب القبيل الجزائري بالبنين، وغيكون الفريق الاخضر ملزم بمواجهه فريق حسنيه اكادير في 7 من يوليو المقبل قبل السفر للبنين في اليوم الموالي لمواجهه شباب القبيل في 10 من نفس الشهر. وغيضطر الفريق الاخضر للاعتماد على فريقه الثاني وعناصره الاحتياطيه في مواجهه حسنيه اكادير، على اعتبار ان اللجنه ديال البرمجه كترفض تاجيل اي لقاء باش يخوضوا اللاعبين الرسميين المباراه النهائي امام الفريق الجزائري. واكد مصدر رجاوي مسؤول ان الفريق الاخضر ما غيتقدمش باي طلب لتاجيل مواجهه الفريق الاخضر ضد فريق حسنيه اكادير، لعلم ان لجنه البرمجه كترفض فكره تاجيل اي لقاء، خاصه ان المباريات الاربعه الاخيره غتجرى في موعد محدد وكيستحيل تاجيل اي واحده منها. كما ان لجنه البرمجه سبق لها وانت على البرنامج الكامل للدورات الخمسه اللي غتجرى حاليا وما يمكنش تغييرها مطلقا. المكتب مسير يعقد اجتماعا خاصا مع لاعبي الرجاء. وعقد المكتب مسير فريق الرجاء الرياضي اجتماع مع لاعبي الفريق بحيث طلبوا مسؤولي الفريق الاخضر من اللاعبين المزيد من الصبر، واكدوا ان المكتب كيبذل كل جهده من اجل توفير السيوله الماليه لاداء مستحقاتهم. ووضحت مصادر رجويه ان اللاعبين عبروا على قلقهم من موقف المكتب مسير، خاصه انه سبق المسيرين الفريق وطالبوا اللاعبين بالصبر من اجل الحصول على مستحقاتهم الماليه. وطلبوا لاعبي فريق الرجاء من المكتب مسير حلول فعليه، خاصه ان الموسم اقترب من نهايته ومازال ما حصلوش على مستحقات عالقه منذ الموسم الرياضي الماضي. وكيحرص المكتب مسير الفريق الاخضر على اداء اجور اللاعبين شهريا مصارف منح المباريات، فيما مازال ما تمكنش من صرف جزء كبير من منح التوقيع ومنحه الفوز بلقب البطوله الوطنيه الموسم الرياضي الماضي، بالاضافه لمنحه بلوغ نصف نهائي دوري ابطال افريقيا ومنحه تاهل نهائي كاس العرب، فضلا على منح خاصه بالموسم الحالي. وكتحول الازمه الماليه الكبيره اللي كيعاني منها الفريق الاخضر بالاضافه لغياب مداخيل الجماهير في تأزيم وضعيه الفريق ماليا رغم الجهود اللي كيبذل المكتب مسير في ايجاد مداخيل جديده للنادي. كان هذا اخر خبر رجوي في اعداد اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.